حجيكم جركي نعم تود مسعى كدينا يكون متسعى مصيب يعني سعانك باقي اختك يا غادي زقاو رايو فنان رايو لا تبغى باي مو بتبغى تخرج رايو ولا انت اي يعني تعالي اي لا اي اي تدني حق بالي كم بالي نعم فتنك ما انا لا موبايل نالي بموبايل دي نحكي انا اسمه موبايل اسمع عند فلان بجربك قال مسؤول حجانه جرمكم هو تجرم دغي لا فهمت مسؤول له سؤال انت هاي تجرم تكون على حيت اندم هونكي صبوت لغي افوكادو تبلع زل خصم ستي بالك مثلا أمها دبل فاميلي دبل عاوزنا لك عبيد توضعنا هاي توضعنا دينا شو بره دينا مكتي نحط ولا نعز لها بس سواي تعديل تمريض وانت فناني زادينا عندك دفع انا جلس مع اللبس اي ترك للبيت لا لا دينا إذا تزلوا ولا قصوتي إذا تمشوا دينا يجي قصوتي سلسلة قصوتي أما قال سمعت بدون بلعي بقى فنانسي بقى دينا يكتب لنا خلاص بقى أتا أنا أخبكي أتا فنان أنا أخبكي أقول لك إيه نحفي أنا فتوك خلوا دينا حفي نرى لا سلنا أنا صوتي خواتي خواتي وأقول يو أباي كيف كي أي كده سكت بخير thank you لا تعود لك عبيدي أقول أنا بقطع عدوى تدخل دينا أسكرنا ذيلا محمد أسكرنا كذا عن حوار ماشي كابتن سيشن لما نتبرع إيش هذا سلسلة عطاود لك عبيدي دينا نمشي دينا نتعاطينا لما عادي كوكوبي نورو كوكوبي دائما هذا ده معدي نورو أنت أيوه كوكوبي قريب لو ما كان عايز كوكوبي ما تبغوا لنا كاب ساعة كنا جميرنا ينخون كاب ساعة 3-4 تقلبنا جميرنا يوم مستعدي تي تمارين هلا تمارين والله ويجا بامي كو هم كره سبرايت كو ستي نير بامي كو تبغى حيم قاعد مع سيسو عتش حكمني ويقول أنا تيكو تاريخ كوي هذا عشان حاجة سبرايت ستي عشان تخطط أو عشان تخطط سبرايت ستي ينايتد تعال في السن يصبح عندي تبغى حيم قاعد سبرايت ساعة تخطط سبرايت كها عشان تخطط نصبح عيدهم تبغى ترحيته ما يكون بلعب أني نحكم نحسش وعتش خفيف لمن تحكمه بيرا ملك كيف تقول أنا معنا ملسل بيرا ملك بقوم تلاش تخا قلت له لا سبرايت بالا أنت سبرايت بالا لو أما أقول كتاليا ترمز أما أقول لي أقول إيه أقول أمريكاني أقول أمريكاني كم قالوا إيش سبرايت ليه ما عم بس عاوزين لك خمسة مسير كنت رمز سبرايت أنت خبر لك أساسنا ولا أنت تفضي حكمنا في تراحيت شو لحد أقول هبمر تراحيت له سبرايت بارك شتى والله أشي أنا موريلينجن أقول لسنا تبعينا أقول تركنا تبعينا هنجرم دسيلنا تبعي قال جرمي أود أنا نتا فنان حوي إيش ما أنا قلت هاي حق تزغون تي بترام كوكا إيش شو أخذك إيش مملح دبل كواب مملح فنان يموت هراي أترسك أوه حجب ساعة 4 تقلب لا تأتينا بوزح تسلا زينا برا نجرم تبعي لا جمير معه هراي ساعة 4 تبعنا مالتي حجب أنا ساعة 7 تقول ساعة 4 تقدم 9 مالتي هو أنا بزي قداز نبراني تمتمي نسخة عزيزات تمتمي لكن هراي لا تدينا جرات ستنيرا مثلني أو شو تساعد تأكل
حجي سي كاسل من قورن زي تتحزنا نخدا اسخا قالت تزاربك يا تسمعت كنا كنت عارفك واي ما نحن إلا أنا نحن إيش أجوه لا لو أبغى إذا ما تدري ناس كم تدري شكرا هذا خير فن ولا واسع ناس كم تدري شكرا يعني ما كما قالت قبرن تقول له حجي أنت دي أنا أقدر نقول تعطي أتقول تعطي لا تعرفني أتقول له حجي لا سرت كرب شيء يعني سر ولا حد ده كم يستخرج خاكم من دي حاجة كده كم بحاجة أسرح ولا تسرح بحاجة صغير ما تسمى بحاجة أسرح هكذا سرح لي لا لا ما دي شكرا لا ما دي شكرا هاي تناس قال لا زوج ماما لا بحسب وهي والكو كتبعكو نجرب من بالي أنا اسمه أدي جاري من زي فلان بخندي بيرا وي بخندي أركم مسخلك حجي ودي حسب طيب مني أنت عاد عيني نشر ما نشل بالنا بجانا بس تزاركس لا حكاية ما يصيرني أنا تزحون ما سنخ قبض لي حامس في يومك كبيرة لو ما بجح شل البلد عندي إيش شل البلد حتى معي هو شل اللي سألك خمس كل نقولنا نتقام من العلن تحت نجيرة كسهلك إيش سحب يا حجي دينا يتقبل يا شي دينا دحين عايز أركاني سوري دينا دحين تقبل لما بتحمل تينا بنابع أول سهرة شو اللي أحاوتي أنا صور البقرين أنا شي أنا بقول كده أنا عم بعمل أنا شي عمل حظي أنا اللي بعلم زلخو وإيش لساني أنا اللي مت إيه وإيش لساني متنان ماني متوان شو يعني ده هندي هذا ما حيجي هذا قال أثني يعني كان دي في شغل عملي شغل عمل نعيب يدري يكون شغل عمل يا سمع عبيسي كله ما هو الكسر والله هذا قبل يعني ويبلغ قبل لك وي قبل لك يعني أنت إلى